السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة هشغل لكم الغسالة للناس اللي طلبوا مني وعايزين يسمعوا صوتها في العصر وصوتها عموما يعني وهي شغالة. انا هشغلها معاكم واحدة واحدة وهوريكم انا بشغلها ازاي وبحط لها مسحوق قد ايه. انا دلوقتي حاطة فيها دي مشيت بتاعة التويلت، وهي مشيت يعني مش متوسخة قوي، بس انا بحب اغسلها في الغسالة. هي اصلا خفيفة كده، خفيفة عادي، وغسلتها قبل كده فيها بتطلع الصراحة جميلة، والفروة بتاعتها بترجع تاني زي ما كانت منفوشة وبتطلع جميلة جدا. ماشي، طيب انا هقفل اهو. الباب لما بيتقفل بيتضغط كده بس، ولما بيتفتح بنشده كده برضه، بسيط خالص وجميل اهو. وهدوس على البار السلك اهو، انا مطلعاه موصله فيشه فوق علشان انا بشيله بعد ما بخلص الغسيل. ما بحبش اسيب فيشه جهاز شغاله يعني محطوطه في الكوبس. هنا دوست وهو هنا مستني مني ان انا اقول له اوكي اشتغل، فانا مش هقول له اوكي اشتغل دلوقتي. طيب انا بغسلها على ايه؟ انا بغسلها على 45. ده قطن، ده الغسيل اللي هو 45 اهو. درجة الحرارة انا مش عايزة حرارة خالص اهو. سرعة العصر 800 دي جميلة جدا، بس انا هزودها، عايزة اسمعكم اقوى سرعة عصر يعني. الشطف عادي والاتساخ برضو عادي عشان ما يزودش معايا في الدقايق يعني. بس كده ماشي. نحط بقى المسحوق. انا عندي برسيل، هو مش احسن حاجة بس يعني ماشي حلو. انا بساعده بالكولوروكس الالوان، وعلشان انا مش حاطه الا طقم المشايات دوت بس في الغسالة، فانا هحط شوية مسحوق مش كتير، لان هي كمان بتدي مية على قد برضو الغسيل، لان هي غسالة ذكية. وبزود انا كولوروكس الوان جميل جدا جدا، بيساعد المسحوق قوي، بيطلع الحاجة زي الفل اهو. شوية ده برضو على قد الغسلة يعني. انا في العادي بملى لحد هنا، وعلشان مش يرغي معايا كتير لحد هنا المسحوق. وبزود برضو كولوروكس، وفي الابيض بزود كولوروكس ابيض دوت جميل برضو. بنزود كولوروكس الابيض ده غطا صغير جدا يعني مش كتير برضو مع المسحوق. اوكي. وفري دوت انا جايباه عشان اوريه لكم، جميل جدا معطر زي دوني، ويمكن احسن كمان ريحته الصراحه بتثبت جامد جدا. طيب انا كده اهو هقلبهم مع بعض. اول حاجه هدوس باور علشان تشتغل. هي مش بتسحب اول ما تشتغل، هي بتدي، هي خلاص كده قفلت، هي بتدي لفه. لا هي هنا سحبت لان هي 45 دقيقه اهو صح اهو. انا هنزل لها المسحوق اهو خالص. هي سحبت عشان 45 دقيقة. في العادي بتدي كام لفة كده، تقلب الغسيل على بعضه عشان ابقى لكم ذكية. هي دلوقتي حاسة ان هي مش فيها غسيل اصلا، فهقفل اهو الدرج وهسيبها تشتغل اهي. اللي انتوا سامعينه صوت سحب المية. ماشي. انا الفيديو ممكن يطول شوية علشان انا عايزاكم تشوفوها هي شغالة وتسمعوا صوتها. هي جميلة جدا اهي، هي المية بتنزل جواها، وانا مش مليها ومش حاطه هدوم عشان تبقى واضحه قدامكم. بصوا بسم الله ما شاء الله بجد. غساله تبارك الله جميله جدا. بتمنى اللي بيسمعني يعمل لايك للفيديو وشير ان امكن، واشتراك في القناه عشان يوصل لكم كل الريفيوهات اللي انا بنزلها، وكل الفيديوهات التعليميه للاجهزه اللي بتكون محيره جدا في تشغيلها وكده يعني، وبرامجها. على ان غسالة توشيبا بقى اكتر حاجة عجبتني فيها ان هي سهلة وسلسة، مش مكلكعة خالص اهي. الناس اللي كانوا عايزين يشوفوها هي شغالة وزي الفل، جميلة جدا ما شاء الله. هنا لو انتوا جايبين اي ده تنظيف الحلة بيبقى كل 3 شهور او شهرين حسب استخدامك. دوت الاتساخ، درجة الاتساخ هي 3 1 2 3. انا عاملاها على 1. الشطف برضو 1 2 3 واوتوماتيك.
والعصر برضو من 600 ل 1400 درجة الحرارة لحد 90. ودي البرامج اللي احنا بنختار ما بينها بالبقرة دي. وبنختار برضو من الناحية التانية عناية بالملابس ومتنوع والصوف والألوان، وغسيل سريع لو انتي غاسلة حاجة على ايدك بره وعايزة تحطيها تتعصر، بتحطي الغسيل السريع يعني تاخد كام لفة كده وتتعصر. و ده موديل الغسالة اللي كانوا طالبين الموديل ده، الموديل ده الرقم بتاعه. وهنا هي مكتوب عليها انفرتر و8 كيلو و1400 لفة في الدقيقة. ماشي اهي عاملة رغاوي، والمية على قد الغسيل يا جماعة. يعني هي موفرة جدا في المية، ومع ذلك والله بتطلع الهدوم زي الفل، وبتطلع الهدوم ناشفة جدا جدا جدا، يعني كأنها مجفف يعني. ما شاء الله بجد. انا